يعني الدراري كيفاش كيفكروا هادشي، يعني شنو كيقريو في المدارس. هادشي اللي شفتوه البنات الاستاذات الشريفه. خلينا قلت لكم ما كنبقاش نهضر مع الدواعش، داك الزبل اللي عند كاين في الطب وكاين في التعليم، كاين هادشي الاستاذه وكاين الطبيبه، راه اللي عطى الله هذا. كنهضر مع الناس اللي فاهمين سو كي سباس. نتوما قلال نقول لكم الاغلبيه اللي كتلقى في الفيسبوك ولا في هذا ولا في تويتر احتلوا ذاك المواقع الاجتماعيه الدواعش، احتلوها. ولكن اللي غالطين هي ما فهموش بان حنا شفنا شنو وقع في تونس. شفنا تونس الناس داروا الثوره وخرجوا لهم الدواعش. حنا غنطحنوكم قبل ما نديروا شي حاجه غير باش تفهموا. دونك سا فا با مارشي داكشي اللي باغي ديروا. شوف هذا كيفاش كيهضر. الراي ديالي هو المراه الا ما كانش عصا من الحد لحد ما كتشفى لحد. صافي، هذا التفكير ديال الاتيديون. المراه الا ما كلاتش العصا من الحد، من يوم الاحد الى يوم الاحد، ما كتفكر الحد. يعني كثار من لجلجه وما جلاش. هذا الفكر الداعشي نتيجه التلفازات اللي هضرنا عليهم حنا انتم شاهدين. التلفازه وداك البرامج ديال السواق ديال اهل الخنيز. هادشي جاي عاوتاني من المجتمع اللي طحنوا فيه الاسره. يعني ما بقاش الهضره، ما بقى والو، ولا كيشوف با كيضرب مو ولا بشي شكل، او لا عاوتاني كيجي من الجوامع اللي كيمشيو للجوامع. عرفتي ديك الجوامع اللي كيبنيو. احنا هضرنا على داك النهار بان الناس ديال اكادير عاقوا والمغاربه بداو كيعيقوا. يعني حتى الناس هاد الجوامع خصكم تدخلوا تحتلوهم، خليو وحده في دربكم. الا كانوا 10 عندكم في الدرب دخلوا للتسعود، بدلوا داكشي، بدلوه. هذه المواطن خصو يدير هادشي، ما تسناش شي حاجه من الدوله، وخليو جامع وحده لكم. دونك كتلقى هذا كيمشي للجامع، يا اما شافه في التلفازه يا اما قراه له الاستاذ. حنا عارفين بان دواعشه يكونون 80% من المنظوم من التعليم ومن الطب، راه هضرنا عليه، والصحه وسميتو الفارماسي شادين البلاد. دونك هادشي كنقول هادشي للوالدين، ونصيحه للوالدين. الا عندك بناتك وليدي دابا كتسمعني، غير خاف على بناتك، باسكو هذا الجيل العصا الا المراه ما كلاتش العصا من الحد لحد ما كدير حاجه. فوالا انت تدخل على عظامها وكيقولوا يعني اكستراوردينير. تشوفوا معايا خلقنا من ضلع اعوج. يعني المراه هكاك دايره لا مونطاليتي ديالها. ما كانش العصا ما كتفهمش. سي اكستراوردينير. المراه الا ما كلاتش العصا ما تكونش بخير. سي اكستراوردينير. شتي باش كنقول لك نضحكوا. ودابا هذا الشيء كامل هو اللي خرجنا من بلادنا، حيت بزاف الناس كيهضروا. حنا ما يمكنش نعيشوا مع ناس بحال هكا، سي امبوسيبل. هذا الشيء اللي داروا الدوله. كتعرفوني انا يعني كنقول بان وزاره الداخليه داخله في هذا الشيء. وزاره الداخليه حاربت الناس بحالنا، وبما ان غير سيدنا الملك محمد السادس قال لك انا مدور غير بخائني الامانه وعديمي الكفاءه. هذه الداخليه والبوليس والجدرمي والمخابرات هذو ولاد الحرام ماشي ناس قاريين واعيين وديفيزيونير وكيبغيو بلادهم، لا. ولاد الحرام غير كيترص. دونك طحنوا المجتمع، طحنوا الاطباء، طحنوا التعليم، طحن بقاو غير هما ودواعشه والسلاح. فهمتوا؟ هذا هو المغرب. دونك الا حنا الاخوان اللي كيتصلوا، انا عارف. شوف الاخوان ملي كتقول لي دكتور رجع لبلادك، راه كنوريك بحال هذه، وكنعرفك انت في مازق. لان الناس بحالنا حنا وهما اللي كثارين دابا، لان بحال قلنا الانرجي ديال العالم تبدلات. ما يمكنش تعيش مع بحال هاد الناس، سي امبوسيبل. ما يمكنش حنا نجيو للمغرب نجلسوا، سي امبوسيبل. خص كلشي ينوض ويخدم باش هاد لا مونطاليتي نحيدوها. اور ما سي امبوسيبل طالما الداخليه باقا هكا والبوليس باقي هكا والسرقه والتشفير. فهمتوا؟ غادي تقول الغرب. اما حنا دابا في المغرب ما كايناش لغه الحوار. لغه الحوار كاين تحمو من حقوق المرأة هي تاكل لاصه. اول حاجه هذه خصها ضروري تاكل لاصه، حيت كاين شي امهات وداكشي راه سنقاط هما كيخرجوا على الشباب، كيخرجوا من الشارع كيتشردوا كيسبابهم هما. يعني كتناض عليه على اي حاجه بسيطه، وهذا كيمشي كيتشرد كيتشبكر ويدير شي اي حاجه كتخرج على المستقبل ديال الدراري. والراجل ديما ما كيأيداش في هذه الفكره ديال الجري، هو ديما كيدور في الدري اللي دار شي حاجه وهذه كيدير شي حاجه ديال البلاد. ديما هي كتكالي عليه الصاله، ديما كتقول ليه لا ما تضربوش، ما ديرش كنتي دير فيك، ديما هي بحال هكا. دونك ضروري خصها العصا، ضروري خصها صافي. كيقولوا بضحك، يعني السيد ما كيضر نيته ماشي كيتفلى. فهمتوا؟ دونك نكملوا الشغل ديالنا. قلنا سيدي شوف راه نوريك اوليدي امك دابا. حنا الا كنتي كتفكر بحال هكا واقيلا ماشي معاك، انا كنهضر مع الناس اللي كيشوف في المراه شوفها انسان روح قبل ما تشوفها البزازل باش نجيكم نيشان. شوف المراه انسان روح. هادشي ما يقراوها لكمش وليداتي في المدرسه.
كاين مشاكل مع انا بعدا شوف من واحد الناحيه بزاف الناس كيقول لك دكتور طاطا اوليدي والله الا كنبكيو لكم الهم، لان حنا درنا اللي علينا وسيرتو درنا كل شيء، حنا درنا كل شيء. اللي نزيدكم المعلومه اللي نزيدكم هما ما تقولش هنا باغي الخير ليه ابدا، لان هادو اللي هنا داكشي اللي بغاو يشوفونا بحال هكا. ما كاينش هذه رساله لكم ورساله الى المستقبل، لان كاين الناس اللي كيقولوا يا دكتور رجع لا وليدي ما سي امبوسيبل نعيشوا مع هذا النوع ديال الناس، والناس اللي قراوهم والناس اللي في الجوامع قراوهم بحال هكا. المحيط الاجتماعي ما يتقبلناش، حنا عرفنا علاش هربنا بحالنا، لان سي كيسيون دينيرجي. الفيزازي دخل طنجه مورا خرج سي فيني، الفيزازي واليعقوبي ها انت كتشوف طنجه كي دايره مرقاله، راكم شفتوا اللي كاين. هذه هي البلاد، سي كيسيون دينيرجي. يا اما نكونوا باغي الخير كنا واللي ويعني السلامه لبعضياتنا، وشي كيحترم شي، وش المراه بلاصتها والراجل بلاصتو، بحال اللي عشنا كيوقعوا مشاكل. الراجل كيضرب مع مرته، هذا بعدا الراجل اللي كيضرب المراه ماشي راجل، هذه باش نزيدوها من الاخر. تعايروا سير الله يعطيك البواسه، سير الله يعطيك لو كوري، سير الله يعطيك الفيسورانال هانيه، ولكن باش تضرب اون فوا تضرب ما كيبقى والو. فهمتوا هادشي خلاص حنا عرفناه، ما كناش كنعرفوا تاعنا صغار ضربوهن، ما كاينش داكشي. الاسلام باين كان كيحترم المراه، وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عمره ما ضرب المراه. دونك كاين بزاف ديال التزوير وقع، وزوروا هما دواعشه زوروا من شحال هذه باش يشدوا الحكم. هادشي عرفناه، والدين ديال الدواعشه شفناه في سوريا وفي العراق، وهكذا كيبدا. دونك ملي كتعلم الدراري صغار يحترموا يشوفوا المراه ك يعني روح قبل ما يشوفوها جسد، ما كيوقعش هادشي. هذا كيهضر يعني اللي خطير في الامر. هادشي كان شي واحد كبير كنا ما نسكتوا شويه، ولكن اون جينيراسيون بحال هكا هذا هو الخطر. هذا زيد عليه الاستاذ اللي كتب في داك لاباج ديال الاساتذه ولد الحرام على هذاك اللي ضرب شتي. نفس الحقد الاستاذ، نفس الحقد. انا شفت واحد الفيديو الاخوان، هادشي راه غنغسلوه، راه تابعين معنا ياك الخاص. شفت واحد الفيديو ديال واحد السيد كان طالب عند الاستاذه اللي تشرملت، ما عرفت واش شفتوه ولا لا. كان طالب ودار فيديو، راه شي 9000 جيم، 9000 معاه و1000 ما باغينوش، 9000 باغينو. اللي كيقول على ديك الاستاذه اكسترودينير، راه كان كيقريها، كانت كتقريه وخرج وباقي حاقد عليها. شوف فين وصلنا الخوت، شوف. الوغ حنا ديك النهار كنهضروا، قلت لكم واخا الاساتذه ديالنا ضربونا بقاو عزاز. دونك اين الخلل؟ الخلل يعني حنا عرفنا الدوله دابا، حنا تعدينا هذا الشريب، حنا راه ما جالسينش هنا كان في النيس ولا كندوزو العطله. حنا راه حنا اكزيلي ومخنوقين، هادشي راه بصح كندوزو يعني مخنوقين دون لو فيت او فهمنا كلشي. وملي كتفهم كلشي صافي كترتاح، كتشد الارض افيكتيفمون. دونك هادشي ديال التعليم وداكشي كامل خصو يبدا من الزيرو. حنا خصنا نبداو من الزيرو الاخوان، وهادشي كيعرفوها الشباب. نبداو من الزيرو. هي اولا خص ليطا دورجونس، خص يديكلارا ليطا دورجونس في المغرب، حاله الاستعجاليه ولا ما عرف شنو كيتسمى. خص القوات المسلحه ولاد الشعب يجيو خاطر يعني ما كاينش المقاتله ولا لا حتى شي قرطاسه وحده ما تدوز. القوات المسلحه الملكيه يجب حل البرلمان، يجب القبض على جميع البرلمانيين ورؤساء الاحزاب واللي معاهم كاملين، حل وزاره الداخليه، معززين مكرمين يمشيو يدوزوا 50 60 عام الحبس، امقاله وسميتو البكاري والفارسيه